سهل برشا باش تدخل في الإدمان، ديما تبدأ الحكاية مع عباد دايرين بيك وبتجربة صغيرة مالها معنى. باهية وتشيخ، جونتا بعد جونتا، الصحبة والجو. خذ هاك جرب. زعما نوحلو فيها. ما عادش تعمل لي شيء. تحب نجربوا ما أقوى؟ نجربوا أنا مع بعضنا. زعما هيا برك مرة واحدة وما عادش نعاودوا. وبعد تتحلى لتجارب أخرى، ومن الزطلة تتعدى للحربش، دويات الأعصاب بنواع. في الآخر قعدنا وحدنا. ميسيرش أنا ديما من بعض. ما تقفش التجارب، من الحرابش تتعدى للإكستازي ولا LSD المعروفة بالتمبري، وكل تجربة تجيب أحاسيس ومخاوف جديدة. شد هيدي ننصحك بيها، ذوق وقل. عالم آخر، حاجة ما تصدقش. زعما نجمو نبطلو؟ بالطبيعة نبطلو في أي وقت، جونا به. ومن بعد يقوى الإدمان وتدخل في دوالب أخرى غبرة نظيفة ومسخة، ولهنا نحكيو على الكوكايين والهيروين. وليت نعيش كان على خاطرها، نستنى اللحظة اللي باش نشم فيها. وانا بلاش بيها نحس روحي ضعيفة وما نجم نعمل حتى شيء. وتوفى فلوسك وتطيح الأخطر ما فما وفمك مسكر، السوبيتكس المعروفة بالسوبيا، تزرقها مرة وتقعد حياتك كاملة تلوج على الشيخة الأولانية بالكل، أما عمرك ما توصل لها. ما عادش عنا فلوس، وانا ما عادش شيخني حتى شيء. الزرارق يضروا بالعروق، واستعمالها من واحد لواحد يتسبب في السيدا و l'hépatite C وأمراض أخرى. زعما نجم نبطلو.